العمر بالمناسبة. في زول في ناس سبحان الله هم يعني ما هم كبار بالحيل، لكن ربنا اداهم الحكمة. اداهم العقل. والحكمة بديها ربنا يعني. فانت قولك شنو في الكبير؟ انا قلت ما عنده كبير ينضال يشوف له كبير. سيد المطرق الحنفل بحل وبدير. يا سلام. اب صدر مفكك وروحه حبل البير يحل الرقبة قبال يفرشوا له سرير، ويحل الرقبة قبال يفرشوا له سرير. يعني شنو؟ الكبير ذاك بمطرق. ايوه صحيح. بيخطط في الوطن كده. والله انا بشوف انه ان بيجي الموضوع ده انحل بالحسن، انحل بيجي ما انحل ظبط يخبط المطرق. رجاله ينحل ده بحل بحل. نصايح ابواتنا. هاي. قريت كان في الكتب مكتوبة. نعم. لانه الدنيا شافوها وبيعرفوا دروبها. بتا بالوقار والحشمه لفت توبه، اكيد شالت نصايحها بدري من حبوبه. هاي. الحبوبه كمان يعني عشان ما نقول الكبير. الحبوبه كمان الكبيرة. هاي. الحبوبه بترشد المراة، وبقولوا المراة نصف المجتمع. نعم. المراة دي هي اللي بتربي. فبما انه بيقول لك دي مثلا واحدة والله اللي لقوها مزمله بتوبة، ولا اللي لقوها مثلا بتعوز ساي في الكسرة دي وهي نشيطه، او لقوها بتعوز في طرقتها، بقول لك دي تربيه حبوبات في الوقت الراهن. نجيضه. ايوه، فالنجيضه دي يا هي اللي بتربي جيل صالح. عندها عرف ذاته انضل. أيوة عندها صحيح. عرف 200 تمشي الواجب، 200 تجي راجعه، 200 كده. وبيكون عندها عرف كيف تدي النصيحة للي بيجيبوا جداد البشرى. الناس ديل يعني بيحوتوا من قبل ماشيين وجايين بيأشروا لنا امرقوا امرقوا امرقوا. نديهم النمه ونجي راجعين ثاني في شنو ما في شنو. يا دار الجدود البردوك كباري، يا دار الجدود البردوك شيابي، ليش انقرض بيتي على ثمار كتابي؟ قالت لي ببكي قارن الحد فاقد البردوني اصحاب الزمن فيا ما سول الكول تيرابي. قلت لها يوم قوم كريك يرتقوا يا عابي مع عرضه وقنعوا عليهم قريما كابي. يوم دقت نحاسه وقرقت عشابي ورحم الرطيب ما سكر القطابي. براق قبض جاب السحاب من قلبي قدرة الخلاق عز وجل. صب الليلة فوق سهم البطانة نهل بالمزر اللي بسوق قيم صماه وضل. هرب البادية قاموا بهم ضعن والرحل. خدتوا له فوق ظهر بقماقم بخمامها قدل. شو قنديمة في الجرى والحليل ما زال نزلوه بالمجابر وفرق وحل. كان الرضوى يدفع والفقير يديه، وبيقول المحكم بجميع ما ليه. الراجلها طلق وصفق ايديه قبال تقطع العتبة بيردها ليه. يعني ده كبير رسمي. شفتي؟ يرجعها بثلاثة أساليب. تحنس ده يا بنتي الكلام ده عيب عليك، الكلام ده انت عندك منه وليدات، انت بعد ده ما بتبقى لك الحكاية دي. الثاني المحاولة الثانية قروش ساك ماله والله ما جاب لي وما جاب لي وما جاب لي، هاك حرمت تشيلي دي وتمشي تجيبي. الثالثة دي مكف بس. عاد كيف مرة بيتها ملا جاها غير كفتوه ثانية. والله يا عاد احنا دي ضدها. معروف من زمان شيخ العرب والعمدة بالفل واقعة ويدوا بالعدم من كمدة. عين ساعة العين تستجم بغمدة لا بتغمد ولا نار حاتم من همدة. الله أكبر. ديل يعني في فترة من الفترات كانت القصة العمودية. يقول لك فلان ده العمدة، العمدة ينقال كلمة ماشية على الصغير قبل الكبير. وعلى الراجل قبل المرأة. لكن هو قدرة كمان. وشيخ العرب برضه يقول لك فلان ده شيخ عرب معناته حلال مشاكل. كبير وأصيل ودناسا عزاز وأجلة. فوق ديوانه يقع ويقوم ناس الحلة. ديما وقفت في صف الضعاف وأقلة، الفي حماه لا نظام لا بنظام ولا ضوء زلة. يعني انضال دائما الكبير، الكبير الرسمي، كبير العقل يعني. بيقف مع الضعاف. التخان دول اصلا بيشتغلوا عشان كده قلنا رافع الضعاف. التخان دول بينهروا زيادة نهره كمان. فوقهم طين وكتر حسهم كله. زمان كان الكبير فعلا كلمته سلاح. بتمشي على القبيلة شتن غلط وإنصاح. دفاع دية الفوق بيته ما في راح، ضل الحلة راح إن كان بقيت الراح. سلام. الكبير كان الضل. يعني الناس جت بيقول لك مثلا البنهار الراجلة ساي وغلطان عليها، بتمشي تقول له والله بكلم لك ابوي فلان. هو يكون لا ابوها ولا عمها، لكن هو ابوها لانه هو الكبير. كبير البلد. ان بقيت انظلمت انا الزول المسكين يقول لك والله بكلم لك العمدة فلان، ولا بكلم لك حاج فلان، خلاص الموضوع انتهى. ممكن زول يكون قادر عليك، يقاتلك، يضربك، يجيب حقه، لكن عشان ينصف الكبير ده بيمشي يكلمه عشان الكبير يجي يحل المشكلة به، عشان ما تبقى له ذاته نبذه. عشان ما يقولوا انت معاك فلان في بطن البيت مالك ما كلمته، ما كان بيحلها لك بالحسنة. صحيح. حروما شروخ ست عاد انضال، حرم عنده الراي في اللي بيقولوا رجال. في حل المشاكل بيفردوا له مجال، تبيع ذهبات تتعقد تدفق المال. يا سلام. في حريمه انضال برضو عرضانات. كيف بيحل المشكلة تاب لا تهبشي، الناس دارين لهم فاصل. في حريم بيحلها المشكلة بجيبه بذهبها، تسفر تقطع تجيب. خلينا نقول فوق الحريم انت بعدين مش ما هذا والله دي بالحيل الا اقوله. قولي. حبوبات كتاري البشر ربطا وحلا، فعلهن باقي في الناس بقيتا ولن، اللي القاسية بجرأة وثبات بتولن، الطير في سما وفد نهر له بدلن. الخراب السايد. نمشي فاصل ونجي قبل التعليق الساخر الجاي. نبلة ولا حبوبة دي نبلة؟ نمشي فاصل.